السلام عليكم. وعليك البشار. وعليك شبايكر. يا هلا بيك، وعليك التضامن. دقة نعرب ربه، دقة قوية هاي. ها انهض انهض ولد القحيفة، انهض نعل ابوك ابو حتى انهض. 1 2 3. طاح ابن الصع سلم ابن الباس عائشة، طاح طاح. ذكرته اي والله يعرفونها هم. ها طحت هاي، طيحتك الثانية. شوف ضربك هذا ما والله تحت الحزام، طقك فوق الحزام. اذا شفتك ما طلعت اعطيك والثانية تحت الحزام. تضامن نعلة ربرب، هم يفتهموها. اي الاخوة يكتبون شنو يعرفوها، هم يعرفوها. هذا مجزرة نطي مجزرة، ينطي صدام نطي سمايك. انا على الرب يتصل عليك سني قال الرب رب ركبه، لا ترحم دينه اصلا. هو يفتهم. اغلق الخط راح انتهى والله، تدمر. اي والله العظيم، اي والله. يا هلا بيك، يا اهلا وسهلا، كل احنا متضامنين وياكم يد بيد. اي والله العظيم، لا سلاح ابيض، كل احنا متضامنين وياكم، كل يتضامن. شلون؟ تضامن مهم اخواني، جدا مهم. ايوه ما تصار بي، ما تصار، ما قلت شيء والله العظيم. شلون قذاره يا اخي، شلون قذاره يفتخرون بمجزره، يعني شلون قذاره، شلون بشر قذر يفتخر بمجزره حصلت بابرياء وهي مجزرة سبايكر. شلون قذاره فكرية، عجيب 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 والله العظيم عجيب. ما في يوم شفت اني واحد يفتخر بمجازر الاخرين الا مجرم والله. ما في يوم، يعني انا بالنسبة لي ما اقبل بهذا الشيء، مستحيل. يهودي، مسيحي، ملحد، سني، حتى سني ما اقبل. هم عندهم اصلا راحة نفسية، يتذكر ناس انقتلوا بدون سبب مثل حادثه سبايكر، هو عنده راحة نفسية. ابناء حرام بعد والله، والله ابناء حرام، ابناء حرام. مراقص، حتى المراقص تطلع شريفين ذولا، حتى المراقص مو مراقص، ابناء جهاد ذولا. هاي حلوة هاي، ذولا ابناء جهاد، جهاد النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته وعرضه. اخ يا عرضه.